ايفون. انت لاقي تاكل يا ابني؟ جايب لها ايفون. اعمل ايه بقى اول مقابله بقى واول مره؟ سرقه منين ده؟ متقلقش، ده انا جايب. اقول لك على حاجه، جايبه قسط. قسط؟ والله شكلك حرامه وسرق. لا لا عيب عليك. ده انت كده ناوي تثبت البت كده هتثبت فيك مش هتحلك. لما اخش عليها بقى. لا مش كده، مش عادل بقى اللي قلنا عليه. ايوه هي. ازيك؟ الله يسلمك، اتأخرت عليا ليه كده؟ لا ما اتاخرتش ولا حاجه، انا طلع عليا شويه مجرمين بس انا الحمد لله ثبتهم وخدت كل اللي في جيوبهم. ثبتهم؟ الله، ده طلع مجرم. ايه ده؟ انت بتحبي المجرمين؟ من زمان قوي انا نفسي ارتبط بواحد مجرم. الحمد لله يا رب. والله العظيم ده انت اللي مجرم. الله، بس الكالونيا اللي انت حطاها دي جامده، جايباها من عند ابراهيم فجله. كولونيا؟